Antidote administered. من أوائل الستينيات إلى أواخر الثمانينيات غرقت أكثر من 200 سفينة في المياه الغامضة لبحيرة بويانغ، والتي تعرف باسم مثلث برمودا الصيني. أسفرت الحوادث عن العديد من السفن، وفقد أكثر من 1600 شخص، مع إصابة أكثر من 30 ناجا بالجنون. بحيرة بويانغ هي أكبر بحيرة للمياه العذبة في الصين، وتقع في مقاطعة جيانغشي في جنوب شرق الصين. يتقلب الحجم الفعلي للبحيرة بشكل هائل وفقا لإنسيكلوبيديا بريتانيس على أكمل وجه. في الصيف تبلغ مساحتها 1385 ميلا مربعا، 3585 كيلومترا مربعا، لكن القياس الدقيق مستحيل، لأن الفرق بين مستوى الفيضان ومستوى المياه المنخفضة يصل أحيانا إلى 25 قدما، 8 أمتار. وفقا للإدارة المسؤولة عن الشؤون البحرية، غرقت سفن كبيرة بحمولات تصل إلى 2000 طن في بحيرة بويانغ. في 3 أغسطس 1985 فقدت 13 سفينة في يوم واحد، حدث نادر للغاية في التاريخ البحري. يحاول العلماء كشف ألغاز بحيرة بويانغ لسنوات، لكن لم تسفر أي تحقيقات عن أي استنتاجات ملموسة. كرس معهد نانجينغ للجغرافيا والبحيرات دراسة المياه الداخلية نفسه لاستكشاف بحيرة بويانغ واستكشافها في السنوات الأخيرة. قال جياهو جيانغ الباحث في المعهد إنه لا يمكن تصور أنه لم يتم العثور على حطام سفينة أو رفات ضحية تحت المياه خلال الرحلات الاستكشافية العديدة التي قاموا بها، على الرغم من أنه من المعروف اختفاء عدد لا يحصى من السفن. ونتيجة لذلك فإن الاستنتاج المحير المستخلص من الأدلة هو أنه كلما اختفت سفينة يتبخر كل من على متنها بالسفينة ولا يترك أي شيء وراءه. وفقا لجيانغ، واجه الجيش الياباني الذي غزا الصين خلال الحرب العالمية الثانية حادثا مؤسفا في البحيرة. في 16 أبريل 1945 غرقت سفينة شحن يابانية تزن أكثر من 2000 طن في بحيرة بويانغ. كانت السفينة التي يديرها الجيش الياباني محملة بالكامل بالكنوز والتحف المأخوذة من المدنيين الصينيين. وغرقت السفينة في البحيرة ولم ينجو أي من أفراد الطاقم من المأساة. بعد تلقي أنباء عن فقدان السفينة، أمر الجيش الياباني أفراد البحرية المتمركزين في مكان قريب بإنقاذ السفينة. نجح واحد فقط من الغواصين في العودة إلى الشاطئ، لكنه لم يستطع التحدث. بدا الناجي مصابا بالرعب الشديد، كان مدفوعا إلى الجنون لأسباب غير معروفة. في نهاية الحرب العالمية الثانية حاولت الحكومة القومية الصينية إنقاذ السفينة مرة أخرى. هذه المرة طلبوا المساعدة من إدوارد بوير، الغواص الأمريكي المرموق وخبير الإنقاذ. في صيف عام 1946 قاد بوير فريق غطس وبدأ مهمة الإنقاذ في المياه، ولكن لم يتم العثور على أي شيء بعد أشهر من البحث المستمر. أثناء البحث اختفى العديد من الغواصين في ظروف غامضة،
إذا كان أي شخص قد نجا من حادث في تلك المياه فقد يكون من الأسهل بكثير تحديد السبب، قال جيانغ، نظرا لعدم تمكن أي شخص من تقديم أي تفسيرات منطقية حول الألغاز. بعد كل هذه العقود أطلق على منطقة البحيرة اسم منطقة الأرواح. نشر السكان المحليون ثرثرة على نطاق واسع حول وحوش البحيرة والأطباق الطائرة والكائنات الفضائية. ما يثير المزيد من الجاذبية المحيطة بالمنطقة هو الموقع الجغرافي لبحيرة بويانغ، تقع بالقرب من 30 درجة شمالا، لذلك يربط الكثير من الناس لغز هذه المياه بألغاز أخرى لم يتم حلها، تتمحور حول خط عرض 30 درجة شمالا مثل مثلث برمودا في المحيط الأطلسي والأهرامات في مصر. تنسب إحدى محاولات التفسير العلمي حوادث الغرق إلى تأثير الكائنات المائية الكبيرة. على سبيل المثال، ربما تكون دلافين المياه العذبة في نهر اليانغتسي وبحيرة بويانغ قد قلبت بعض السفن، لكن هذا التفسير ليس سليما لأن الدلافين ليست قوية بما يكفي لتحطيم السفن التي تزن عشرات أو حتى آلاف الأطنان. لذا بقي سر اختفاء السفن والأشخاص لغزا محيرا إلى يومنا هذا ولا يزال. ليصبح مكان محير مثل باقي الأماكن لا يريد البوح بأسراره.